enfin الدراري، المهم اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا بغينا نهضروا على واحد ال broker. كيف كتشوفوا هي في السمية تاعو Exness. هذا ال broker هذا صراحة كنت ننتقدو في الاول، من بعد ولا كيبان ليه زواون بعد ما سولت بزاف تاع الناس اللي خدامين به، لا من ناحية ال withdraw زواون، من ناحية كلشي. المهم اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا بغينا نهضروا عليه. فقبل ما نبداو، الناس اللي كانوا في قبل قال لي على حسب ال formation باش اللي باغي ندير في 2024، فراه دابا راه كامله، راه تقدر انك توقف التصوير هنا باش تشوف شنو كاين. خلينا نكملوا دابا في الفيديو في الشرح ديالنا، وبنعطي واحد الطريقة اللي الناس بزاف ما عارفينهاش. ونقطة اخرى علاش انا وليت كنفضل ال brokers على شركات ديال التمويل، هادشي هذا كلشي غنطرقوا ليه ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. فقبل ما ندخلوا في هادشي هذا تاع ال broker، هذا الشيء العجب كاملو، بغيت نقول واحد النقطة بغيت نوضحها دابا، واللي هي عندنا مثلا واحد الانسان خدام بشركه ديال التمويل وواحد الانسان خدام broker. فداك الانسان اللي خدام بشركه ديال التمويل غيكون كيدخل فلوس اكثر من داك اللي عنده broker، هادي نقطة باينة. ولكن واحد النقطة بغيت نقولها دابا، اللي هي الشركات ديال التمويل فيهم واحد stress اللي هو خايب بزاف. الا كنتي دا واحد الانسان اللي بغى يدير مثلا فلوس وبغى يعني دغيا فهمتيني يتعلم، بغى ينوض يبدا كيخدم من غدا، ما غتليق لك الشركة ديال التمويل. علاش؟ لانه فيها واحد stress. الحاجة الاولى في هذاك ال test، داك الفرع، انا شخصيا ما كنحملش دوك les tests. انا المهم l'expérience ديالي مع واحد الانسان ما ديالش ال test، فهمتيني، واحد الانسان صافي دوز les tests، دوز كيحماق كلشي. دابا بغيت فهمتيني واحد الانسان باغي ندوز دابا ال brokers، انا ما باقيش ما غاديش نبقى نفوكسي بزاف على الشركات ديال التمويل. حيت انا واحد الانسان نعطيكم واحد المثال، جات مثلا عندي واحد الشركة ديال التمويل قالت لك ما تخسرش حتى 5% في النهار، لا الا فتي هادي راه غيمشيو لك مثلا غنحرقوا لك ال test، ما تريجيش في ال news، ما دير هادي ما دير هادي، كيبقى لك واحد الضغط فهمتيني. كيكون مثلا انت باغي انت مثلا مرتاح في واحد الحاجة كيضغطوك هما فهمتيني. فانا كنقول من الاحسن الانسان ينوضوا يديروا brokers. انا دابا غادي نعطيكم واحد الاستراتيجية ديال ال broker وركزوا معايا مزيانه. من دابا غنهضروا على Exness، ال broker ديال Exness. انا جوج ديال ال brokers الاخوان اللي بانوا لي مزيانين، انت اختار اللي عجبك فيهم. كاين ال Exness وكاين ال IC Markets، انت اختار اللي عجبك. انا عجبني Exness بحكم انه ال withdraw ديالو زوين، ال deposit كديبوزي في اقل من 5 ديال الدقائق، وفي ال withdraw تاع اقل من 15 دقيقة كيوصلوك فلوسك. بغيتي compte bancaire توصلوك، كلشي مزيان كلشي ناضي. فانا دابا غادي ندوز دابا للشرح باش تفهموا اكثر. انا اش كنقول للناس، كنقول لهم كنتي مثلا باغي تشري واحد ال compte من شركة ديال التمويل ب $100 او لا مثلا $50 ولا على حساب، كنقول علاش ما تنوضش وديبوزيها في broker. غيكون عندك مثلا نفترضوا عندك $100، ياك كيكون عندك مثلا risque في النهار 10%، $10 زعما، او لا $5، انت ولا عجبك، سواء $10 سواء $5، انت ولا بغيتي فلوسك هذوك. نفترضوا مثلا درتي $10، يعني 10% غادي تبدا تخسر 10% في النهار risque، باش تريوردي 20%، واش فهمتيني؟ الايام عندك واحد 10 ايام لا كانت مثلا كلها خسارة، راه عندك 10 ايام بيتحرقوا لك فلوس كاملين. شتيها ال compte بيرجع à zéro كي تنقولوا حنايا. leverage بتدير 1 على 50 او 1 على 20 اللي بغيتي نتايا فهمتيني. كنقول من الاحسن انك دير 1 على 50 ووقفها تما فيكسها تما، وكل ما كبر بطبيعة الحال ال capital كل ما انت كتكبر في ال leverage. غير حاول ما امكن انك ما ديرش leverage اكثر من ال capital ديالك باش ما تدخلش انا داكشي الامور اللي حرام وداك بزاف د الحاجات. ها انتم ركزوا معايا الله يرحم الوالدين. ولكن هذا الفيديو هذا والله الا زعما اي واحد مثلا يلاه يدخل في هذه المعمعة تاع les tests وال brokers هذا الشيء، قسما بالله الا غينفعوا هذا الفيديو هذا من المزيان، راه فيه قنبوله ديال المعلومات، راه ما كنزقل حتى شي حاجة. انا قلت للناس، قلت لهم يحاولوا ما امكنهم يديروا broker عوض شركة ديال التمويل، والخطه غادي تكون بسيطة فهمتيني. غادي نقاد لهم risk management ديالهم، غادي ينوضوا هما غادي يعرفوا شحال غادي ريسكيو في النهار، شحال غادي ريورديو، الخدمة كيفاش غادي تكون، ال payouts داك من ناحية ال withdraw باش غادي يديروا ال withdraw باش يجيهم داكشي كلشي ساهل. انا حاط كلشي موجه للناس على كلشي، ركز معايا في هذا الفيديو هذا غنوريك دابا. انت كيف كتشوف هنا عندي واحد ال chaîne في تيليجرام، اشنو داير الناس Exness Trades، هادو يلاه حليتها راه مازال ما دخلتش لا ناس لا حتى حاجة. اللي بغى يدخل مع هذا ال broker هذا تاع ال Exness غنخلي لكم ال lien ديالو في ال description لتحت، دخل من ال lien تسجل وديبوزي وصيفط لي message. كيف كتشوفوا هنا كنا بندير واحد ال deposit ديال $50، ما بقيتش درت 50 وليت درت اكثر. ها انتم كيف تشوفوا هنايا درنا التحدي تاع غادي نديرو $50 او $100 او 150 حتى لهنا بركة فهمتيني. غنديروا واحد التحدي. الخطة اللي عطاهم انا هنا كيف كتشوفوا ها هي عندنا لتحت، الخطة تاع 2024، وركز معايا مزيان. ال deposit قلنا مثلا $50 او $100، نقول حنا كاع ديبوزيتي $100 مثلا عوض شركة التمويل ديبوزيتي مثلا $100 احسن. risk في النهار عندك $5، ال reward في النهار عندك $10 حتى ل $20. شتا. بالنسبة للخساره، الا بغيتي تخسر ال capital ديالك كامل، راه هي عندك 20 خسارة مشى لك ال capital في دقه واحده، ماشي بلا ربح، 20 خسارة مشى لك capital. ولكن شكون هذا اللي بيخسر 20 خساره؟ واش مكلخين؟ واش هذا اللي بيخسر هذا 20 خسارة في دقه واحده؟ شي دقه 4 في الطاوله. انت شوف، كيف قلنا غادي نتجنبوا نهار الاثنين ونهار الجمعه. نهار الاثنين غادي اللي بغى يتريدي ولكن يرد بالو، ولكن نهار الجمعة لا. هنا داير مثلا ال risque $5 في كل سيمانه. اشنو غادي بمعنى عندنا السيمانة الاولى غنديرو risque مثلا $5، السيمانة الثانية من بعد ما تجيب ربح غادي نوليو تنديرو السيمانة الثانية فيها risque $10، السيمانة الثالثة risque $15 باش reward $30. وهادشي هذا كيكبر. ها انت شوف، ها انت الشيء انا كتبان هنا لتحت، غير الا كان ال capital ديالك كيكبر كل سيمانه هي فاش غادي تبقى تريسكي وتكبر ال risque. بالنسبة les marchés انا حاط لهم هاد les marchés هادو واعرين الاخوان، راه marchés واعرين بزاف، ال AUD CHF، ال GBP AUD، ال USD CAD، ال AUD CAD وال CAD JPY، هادو راه واعرين بزاف. الناس اللي خبره في ال domaine غيفهموا هاد الهضرة هادي. قلت الناس هنايا اللي غيدخلوا معايا، اللي دار مثلا deposit ديال الفلوس يصيفط ليا في privé، قالت لي risk management ديالو نمشي معاه على خطه تاعته باش ما يحرقش فلوسو. بالنسبة لل withdraw اشنو داير Skrill، ال USDT بال Binance او ال bank transfer، مثلا من البنكه للبنكه، من البنكه للبنكه بطبيعة الحال كتاخذ شي 15 دقيقه، وحتى في Skrill حتى 15 دقيقه. ال USDT الناس على حسب انت وداك اللي بعتي ليه شحال داير هو في الوقت، واش 30 دقيقة ولا 15، يعني امور سهله، يعني ما تخافوش. ودير لهم هنا واحد النصيحه، شناهي؟ قلت لهم focus على ال compte يكبر حتى يدوبلا جوج المرات، عاد دير ديك الساعة ال withdraw تيكبر، عاد ديك الساعة تدير شي withdraw، كشي withdraw اللي هو باش dépanner ولا شي حاجة هكا، باش تضرب شي تصيفيره خفيفة ولا شي حاجه، ما باش تكون واحد الانسان اللي باغي تستثمر ومع تحط الفلوس وغادي تولي كدير لهم ال withdraw باش تمشي تستهلكهم، ما بلانش. باش تكون انت في هذه الحالة عندك واحد الانسان تاع عندك واحد العقلية ديال مستهلك ماشي تاع منتج. كيف كتجيو كتشوفوا هي دابا درنا ال deposit ديال $100. انتما كيف كتجيو كتشوفوا هي ها هو ال message وصلني ديال 99 هي هنايا ابراهيم توماس، الامور كلشي واضح. بالنسبة لل deposit انت كيف كتجي كتشوف ال deposit time حاط لهم قل من 5 ديال الدقائق، ال withdraw time تا دار لهم قل من 15 دقيقه، وامور واضحة. كيف كتجيو كتشوفوا الشباب هنايا راه كلشي ناضي، يعني اللي ما بغاش يخدم وحق الله الا ما بغاش يخدم، انت راه كلشي مستف كلشي مقاد. يلا هذا ما كان الاخوان، اللي بغى التليجرام تاعي غادي يلقاه في ال description لتحت. يلا الاخوان، peace.